نص كيلو فول منقيته وغسلته مصفيته، حطيت بصلة على النار عم اقليها بزيت زيتون. بلشت تشقر عندي البصلة، ضفت عليها الفول، بدي اقلبهم مع بعضهم. قليت الفول مع البصلة ليعطيني نكهة طيبة. ضيف المي المغلية، الملح والبهار الحلو. بعد ما اضيف المي بنطرهم لحتى يرجعوا يغلوا، وبغطيهم لحتى يستوي عندي الفول. بعد ما يستوي الفول بضيف عليهم الرز البسمتي المغسول والمنقوع، برجع بعمل لهم تحريكة، كمان برجع بغطيهم وبنطر لحتى يستوي الرز.